السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نعطيكم كل شيء اللي خاصكم تعرفوه على المنحة الدراسية ديال 2025 وشنو خصكم ديروا باش تستافدوا منها خطوة بخطوة. المنحة فيها جوج أنواع: منحة كاملة كتوصل ل 6334 درهم في العام، ومنحة نص نص كتكون 3167 درهم. شحال غادي تجيك كيعتمد على المسافة بين داركم والمدرسة أو الكلية. باش تستافد من المنحة خاص تكون مغربي، عمرك ما يفوت 26 عام نهار دوزتي الباك، وتكون نجحتي في الدورة العادية وتسجلتي في مؤسسة عمومية معترف بها. المسافة عندها دور، إلا كنتي ساكن بعيد على المؤسسة التعليمية ب 20 كيلومتر ولا أكثر كدي منحة كاملة، إلا كانت أقل كدي غير نصف. إلا كنتي خدام أو عندك تجارة ومصرح بها راه ما كتستافدش من المنحة، حيت المنحة موجهة اللي فعلا محتاجينها. كل شيء ولا إلكتروني، ما بقاتش الملفات الورقية. خاصكم تسجلوا راسكم في منحتي.ma، ولكن قبل خاص العائلة كلها تسجل في السجل الوطني للسكان والسجل الاجتماعي الموحد. منين كتسجلوا كتخرج لكم واحد المؤشر على حسابه كيتحدوا شكون اللي غيستافد. هاد الشيء كتشرف عليه لجنة وطنية مشي العمالة بحال قبل. رد البال إلا كنتي كتشد الدعم والمنحة جاتك يقدوا يوقفوه أو ينقصوه، المنظومة كلها مربوطة. بالتالي نصيحتي ليك، بدا دابا، سجل راسك وفعل السجلات باش تكون واجد من يفتح الموقع، ما تبقاش حتى الدقيقة 90. شارك هاد الفيديو مع الناس اللي شدوا الباك أو عندهم ولادهم غاديين للجامعة، وخليو تعليقاتكم باش نجاوبكم، والله يوفق الجميع.